السلام عليكم. اليوم غنقدموا واحد الوصفة رائعة جدا. هي واحد الوصفة كتكون من نبات الشيح، وحنا كنعرفوا النبتة ديال الشيح موجودة في المغرب. وعندها فوائد عظيمة بزاف. ان شاء الله غنوجدوا هاد الوصفة خصوصا بالنسبة للنزلات ديال البرد اللي كيتعرض لها الانسان في هاد الفترة هادي. فالشيح هاد النبتة عندها بزاف ديال المنافع وعندها بزاف ديال الفوائد. نبات الشيح أو عشبة الشيح من الأعشاب الطبية والعطرية الأكثر شعبية في العالم، من بينها بشكل كبير في شمال إفريقيا وعلى واجهة الأطلس المتوسط. كيصلح لعلاج الملاريا، علاج تساقط الشعر، حيث يمكن لنبتة الشيح يمكن لنا التقطيع ديالها للحصول على سائل لعلاج مشاكل الشعر. فالشيح عنده فوائد عديدة. تستخدم مستخلصات الشيح مثل زيت الشيح، عصير الشيح وأوراقه التي تؤخذ عن طريق الفم لعلاجات الاضطرابات الهضمية مثل عسر الهضم، تحفيز الشهية، علاج المغص، علاج الإمساك، علاج الإسهال، القيء المستمر. من فوائده أيضا مضاد للتشنجات ويريح العضلات. كيصلح كذلك لعلاج مرض الربو والروماتيزم. أوراق الشيح تستعمل لعلاج نزلات البرد والسعال والكحة، ألم التهاب المفاصل. وهذا الفيديو بالخصوص اللي أنا وجدته بخصوص وصفة كتصلاح لنزلات البرد. واحد الوصفة زوينة بزاف، وإن شاء الله تعجبكم وتستعملوها كعلاج، خصوصا جات في هاد الوقيته ديال فصل الخريف. كتكون البرد وكيكون نزلات ديال البرد والشتاء. خديت هاد الآنية هادي وضعت فيها 2 ربطات ديال الشيح وخويت عليه من الماء بارد باش ننظف الشيح ديالنا من الغبار ومن مختلف الجراثيم اللي كيكونوا عالقين. بعد ما غسلت الشيح بالماء وصفيته وتنقى من الأطربة اللي فيه، الآن كنشرعوا باش نوجدوا الوصفة ديالنا. محلول ديال الشيح. هاد الوصفة كتكون من 2 ديال العناصر، عندنا الشيح وعندنا السكر، باش غنحصلوا على واحد السيرو ديال الشيح. هاد الوصفة ممكن الإنسان يستعملها بدون سكر اللي يقدر عليه، ولكن حنا كنعرفوا بأن الشيح ملي كيتغلى في الماء وكيطيب كيعطي واحد المرورة وكيكون حار بزاف. ما كيقدرش الإنسان يشربه عادي إلا ما كانش محلى. اللي يقدر يستعمله عادي راه مزيان، واللي ما قدرش يستعملو كسيرو مع السكر. كناخدو طنجرة ديال الضغط، كنوضعو فيها الشيح، كنوضعو واحد الكمية ديال الماء اللي غتقد تقريبا تقدر تكون شي إطرو ونص حتى 2 إطرو ديال الماء، و4 القطع ديال السكر. ونديرو الشيح ديالنا يطيب فوق البوطة حتى يطيب مزيان ويتعسل باش يولي على شكل سيرو. وكنستمروا على هذا الشكل حتى كيتغلى مزيان وكيتعسل. وعلى فكرة بأن الريحة ديال الشيح ملي كيتغلى هذا المحلول حتى الجراثيم والميكروبات كيطرد لك حتى الحشرات. بعد ما تعسل لنا الشيح مع السكر كيصبح على هذا الشكل هذا. غنطفي على البوطة، ومني غيبرد غنديرو في قنينة وغنوريكم الشكل النهائي ديال الوصفة ديالنا. وهذا هو السيرو اللي وجدنا بنبتة ديال الشيح. كتجي واحد الوصفة رائعة. كيجي بحال السيرو ديال لي فارماسي. سيرو ممتاز، كنتمنى تجربوه وجا في وقته. بالنسبة للنزلات ديال البرد ما تنساوش اللي ما اشتركش عندي في القناة عندي يشترك،
وفعل لي الجرس. واللي شاف الفيديو يدير لي جيم او لايك ومشاهدة طيبة. وشكرا لجميع الناس اللي كيدعموا القناة ديالي.